بسم الله الرحمن الرحيم. في هذه الحصة غنبداو لي ليميت. كاين 4 ليميت اللي غندرسو. نبداو بالليميت الأولى، ها هي ليميت d'un produit 2x moins 1 le tout facteur fois exponentielle de x lorsque x tend vers moins l'infini. On va faire un calcul direct. Qu'est-ce que cela veut dire un calcul direct؟ ما معناه زعما نشوفوا الليميت ديال هذا ثم الليميت ديال هذا نضربوهم ونشوفوا واش ما كاينش مشكل. ما كاينش مشكل بلا ما نضيعوش الوقت. الليميت ديال هذا lorsque x tend vers moins l'infini والليميت ديال هذا الليميت ديال هذا lorsque x tend vers moins l'infini c'est moins l'infini. C'est 2 fois moins l'infini. Donc moins l'infini. والليميت ديال هذا lorsque x tend vers moins l'infini هو 0 fois moins l'infini. إذن قلنا par le calcul direct يعني اللي درنا حنا غير بسميتو on est en présence d'une indétermination du type moins l'infini fois 0. C'est une forme indéterminée شكل غير محدد. Il faut se ramener à des limites de référence. عندكم واحد العدد ديال لي limites de référence اللي خصكم تعرفوها. ها هما هنا ان شاء الله في الاخر ديال الحصه غنخليهم لكم باش تنقلوهم. ها هما خص يتعرفوا سميتو كنرجعوا ليهم ملي كيكون عندنا لانديتيرميناسيون ان شاء الله باذن الله تعالى. اذا نرجعوا للاخر ديالنا، ها هو اذا خصنا الفو لوفي لانديتيرميناسيون. الفو لوفي يعني نحيدوا لانديتيرميناسيون. اذا سميتو غنشروا ان شاء الله. اذا غنضربوا هذا في هذا غيولي يعطينا 2x exponentielle de x etc. lorsque x tend vers moins l'infini. دابا الليميت ديال واحد هاد لا فونكسيون وهاد لا فونكسيون غنديرو ليميت ديال لا بروميير فونكسيون و ليميت ديال لا دوزيام فونكسيون. هذيك تنقدر نسميوها جي دو اكس ولا يو دو اكس. هذا في دو اكس لأن سميتو. إذا غنليميت كهادشي معروف. ليميت ديال سميتو ديال يو دو اكس موان في دو اكس هو الليميت ديال يو دو اكس موان الليميت ديال في دو اكس. يعني إذا الليميت ديال هذا ناقص الليميت ديال هذا. مفهوم؟ lorsque x tend vers moins l'infini. هادشي هذا كنعرفوه درتوه في سميتو في الكور في الدرس عندكم خصكم تعرفوه. هذيك سيت اون ليميت دو ريفيرونس. كنعرفوا بان lorsque x tend vers moins l'infini limite de x fois exponentielle de x égale 0. نفس الشيء هنا lorsque x tend vers moins l'infini limite de exponentielle x و égale à 0. إذا وبالتالي ليميت ديال هذا هو هذا 2 fois h 2 fois 0 يعني 0 moins 0. donc 2 fois الليميت ديال هذا هو الاخر 2 fois 0 moins 0 c'est 0. الليميت اللي كنقلبوا عليه هو 0. نمروا للليميت الثانيه، ها هي نفس الشيء. لو نديرو الكالكول ديريكت vous pouvez le faire vous-même. غنلقاو لا فورم انديتيرميني اللي هي لانفيني على لانفيني، لان الليميت ديال هذا هو لانفيني والليميت ديال هذا هو لانفيني. اذا خصنا نقلبوا كيفاش كومون لوفي لانديتيرميناسيون. اذا كنعرفوا بان ا زائد بي على سي يساوي ا على سي زائد بي على سي. هو هذا الشيء اللي درنا هنا. لو كان نجمعوهم عندهم نفس المقام اذا غيولي هذا زائد هذا على اكس. هو اللي دار عندنا هنا. دابا نفس الشيء اللي كما درنا قبيله. الليميت ديال هذا زائد الليميت ديال هذا لوغ اكس تون فيغ بلس لانفيني. وهذا الشيء اللي درنا هنا مزيان. ما اشنو هي الليميت ديال هذا لوغ اكس تون فيغ بلس لانفيني؟ اون سي سي اون ليميت دو ريفير سي بلس لانفيني. وهذه كنعرفوا بان لوغ 5 sur l'infini هو ما تكتبوش تقولوش 5 sur l'infini غير باش تقربوا لان x tend vers quoi tend vers l'infini. لان 5 sur l'infini هو 0. اذا اش عندنا دابا؟ هذا الليميت ديالو هو زائد بلس لانفيني وهذا الليميت ديالو هو 0. اذا الليميت ديال هذا كله هو بلس لانفيني لان هذا 0 وبالتالي فإن الليميت ديال الاخر هو بلس لانفيني. فهم؟ نمروا للليميت الثالثه. ها هي الليميت الثالثه نفس الشيء كما اللي قبل غير كاينه حاجه جديده هنا بغيت نوريها لكم. إذا كذلك on va décomposer la fraction en deux fractions.
ليميت ديال هذا، غنديرو الليميت ديال هذا ناقص الليميت ديال هذا، هاهما. هنا دابا مكاينش عندنا شي سميتو شي الاخر. عندنا دابا هادي الليميت ديالها كتسمى par croissance comparée. Par croissance comparée. On sait que pour toute n, et selon le théorème de croissance comparée, on a l'exponentielle de x, limite de l'exponentielle de x sur x à la puissance n, on a n ديالنا هو 3, يساوي plus l'infini. Lorsque, ردوا البال, lorsque x tend vers plus l'infini. متفقين؟ إذا هذا دابا لقينا الحل ديالها. هذا غنختار له، ها هو غنختار له ليميت دو 2x sur x au cube، غنختار له x، غيبقى لنا ليميت دو 2 sur x au carré. كنعرفوا بان هنا غيكون عندنا لانفيني فوا لانفيني، يعني x فوا x هو لانفيني، ما تكتبوش غير باش تفهموا. اذا 2 sur لانفيني هو 0. اذا عندنا دابا هذا الليميت ديال هذا هو بلس لانفيني، وهذا الليميت ديالو هو 0. اذا الليميت كنقلبوا عليها هو بلس لانفيني لان ديال هذا. وشنو الفرق بين اللي قبل منها وهذه؟ هي ديال التطبيق ديال هذا le théorème de croissance comparée. بالتالي والتالي الليميت ديال اللي كنقلبوا عليها بلس لانفيني. نمروا الليميت الاخرى، هي ديال الليميت الاخرى، c'est la limite d'un produit. قلنا بان الليميت d'un produit peut se transformer en un produit de limite. إذا غيكون عندنا الليميت ديال هذا يساوي الليميت ديال هذا في الليميت ديال هذا. ها هو. غتقول لي كيفاش علاش ما نديروهاش مباشرة؟ نعم، فات الكالكول ديريكت غتلقاو بان vous êtes dans un cas d'indétermination. غتلقاو بان ما يمكنش نديروها مباشرة، خصنا نقلبوا كيفاش نديرو ليها. مزيان، حسن جدا. إذا هذا لان المشكل هو هذا ما تقدروش ديروه مباشره، هذا هو اللي سميتو. ما كاينش شي حاجه اللي تقدر تقول لك لان هنا موان اكس واللي عندنا حنا هو اكس. متفقين؟ اذا غنشوفوا الليميت ديال هذا هو الاول، هذا سهل، الليميت ديال هذا هو الليميت ديال هذا، ان هذا سي اون كونستانت. اذا الليميت ديال 2 اكس لوغسك اكس تون فير موان لانفيني هو موان لانفيني. شي تعرف هذا من ملي درتو لي ليميت هذا سميتو سي سكون ابل اليمونتير، يعني قل ما يمكن ان يقال. اون بوز موان اكس ايكال غران اكس. مزيان. سي اكس تون فير مو لانفيني موان اكس تون فير كوا؟ فير بلس لانفيني. هذا ما تكتبوش غير باش تفهموا السلام. اذا حنا دابا غنجيو نديرو هذه ليميت دو ليكسبونونسيال de moins x, هادي lorsque x tend vers moins l'infini. باش نعوضو هذا بهذا لأن قلنا حطيناه. وفين غيولي x tend vers quoi؟ vers plus l'infini، لأن lorsque x tend vers moins l'infini ها هو x moins x tend vers plus l'infini اللي هو grand x، اللي هو grand x، هذا راه grand x x tend vers plus l'infini. و كنعرفوا بان الليميت ديال شي حاجه هنا لوغسك تلك الحاجه تون فيغ بلس لانفيني هو بلس لانفيني. سي ان ريزولتا دو كور. عرفتوا؟ خصكم تحفظوا السلام تعرفوا. اذا عندنا الليميت ديال هذا بلس لانفيني، والليميت ديال هذا هو مو لانفيني. ماشي اون فورم دانتيرميناسيون، لا، هذا غيدخل فيه غير لا ريغل دي سيني. يولي عندنا شنو غيكون عندنا؟ غيكون عندنا الليميت ديال هذا شحال قلنا موان لانفيني، والليميت ديال هذا شحال قلنا هو بلس لانفيني. ها هو. اذا موان لانفيني فوا بلس لانفيني، ايوا هادشي اللي كتبت هنا، ما تكتبوش. انت قالك هو موان لانفيني سي لا ريغل دو سيني، موان فوا بلس سي موان. والسلام عليكم. ان شاء الله الحصه اللي من بعدها غتكون نحاول ثاني على الليميت. السلام عليكم ورحمه الله، الله ينجحكم